يا اخوان، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نهضروا على كيفاش غادي نرسموا وكيفاش غادي نتخصصوا واحد طابل فيغيتي ديال نيمبورط كيل سيركوي لوجيك مزيان. دونك في البدايه بغيت نبدا معكم بالسهل شويه بشويه كما قلت لكم باش نوصلوا للحاجه اللي هي الطوب شويه بشويه هكا شويه بشويه. دونك لي بورط لوجيك ديجا هضرنا عليهم في الفيديوهات السابقه، وكقاعده مني اي واحد دخل في واحد الفيديو ومازال ما شافش جميع الفيديوهات السابقه خاصك دائما ترجع. علاش؟ حيت انا كنمشي درجه بدرجه، الا خاصك واحد الدرجه ما يمكنش دوز للدرجه الثانيه وانت خاصك الدرجه الاولى امبوسيبل. دونك ايطاب با ايطاب مزيان. فوالا دونك اول حاجه غادي نشوفوا طابل دو فيغيتي ديال لا بورت اي، لا بورت ان مزيان. كما قلت لكم عندكم توجور جوج ديال لي كيسيون خاصكم تسوبوزيوهم avant de commencer de tracer le table de vérité. Le premier, si خاصكم تقولوا ودي combien ديال لي فونكسيون قلنا، اي لي فونكسيون اي دي سورتي، شحال من سورتي عندنا في السيركوي ديالنا، شحال من سورتي عندنا في السيركوي ديالنا ولا في السيستيم ديالنا. فهاد لوكا عندنا ان سول سورتي هي اف ان، هي عندنا ان سول سورتي. دونك عندنا ان سول سورتي، عندنا واحد مزيان. دونك واحد زيد عليه شحال غادي تقول دابا شحال عندي من اونطري، كومبيان ديال لي فاريابل لوجيك، شحال من فاريابل لوجيك عندنا اي هما سو فورم دي زونطري شحال. فدوكا عندنا ها واحد جوج، عندنا جوج مزيان. دونك شحال جوج، دونك جوج، دونك واحد زائد واحد ايكال واحد زائد جوج ايكال 3. دونك شحال طابل دو فيغيتي ديالي غادي تكون فيه 3 ديال لي كولون. ها هما 3 ديال لي كولون. كولون كتعرفوا شنو هو كولون؟ هذا هو اللين، هذا هو اللين، هذا هو الكولون. داكوغ، ها الكولون كيكون هكا. دونك هذا ان سول كولون، هذا هو لو بروميير لين، لو بروميير لين، لو بروميير كولون. دونك ها لو بروميير لين، ها لو بروميير كولون مزيان. دونك كولون لين مزيان. وهادشي راه ديجا شفتو في الجبر في لي ماتريس ياك، لي كولون ولي لين مزيان. دونك شنو قلنا؟ عندنا 3 ديال لي كولون. دونك ها لو بروميير، دونك نرسمو واحد طابلو دو 3 كولون مزيان. دونك ها واحد، ها جوج، اي فوالا 3. دونك وسميهم داكشي اللي غادي دير هنا. دير ليا جوج، بدا دايما بلي فاريابل، بدا ب ا بي، ها هي ا، ها هو بي. ابخي غادي نديرو لا فونكسيون ديالنا. شحال من فونكسيون عندنا؟ اف، شنو سميتها؟ اف واحد مزيان. ودابا غادي تسولني شحال من لين غادي تكون عندي. غادي نقول لك دونك شنو قلت لك باش ترسم طابل دو فيغيتي خاصك تسوبوزي توجور جوج ديال لي كيسيون. في البدايه عندك 3 ديال الحوايج، توجور خاصك تسوبوزي دو كيسيون. لو بروميير كيسيون، لو دوزيام كيسيون، وعندك لو تروازيام كيسيون. غادي نعطيك الطريقه كيفاش غادي تجبدو مزيان. هذا كيتعنى بلي فونكسيون، هذا فونكسيون. ملي كنهضروا على فونكسيون دونك كنهضروا على سورتي. هنا كنهضروا على فاريابل، دونك كنهضروا على اونطري. غادي تشوف شحال من فاريابل دونطري عندك، فاريابل لوجيك. وهنايا غادي نعطيك الطريقه دابا باش تحدد. هادو كنحدو بهم نومبر دو كولون، نومبر ديال لي كولون ديال الطابلو ديالنا فوالا. وهذا غادي نحدد به النومبر ديال لين ديالنا. الطابلو ديالنا كما كنعرفوا الطابلو نيمبورط كيل طابلو عنده واحد نومبر بريسيز ديال لي كولون، عنده واحد نومبر بريسيز ديال لي لين فقط. دونك لي كولون ديالنا تعرفنا الطريقه كيفاش غادي نحدوهم. كنسوبوزيو جوج ديال لي كيسيون. شحال من فونكسيون عندنا؟ هنا عندنا واحد، دونك كنديرو واحد. هنا كنقولوا عاوتاني دوزيام شحال من فاريابل عندي ديال لي زونطري؟ عندي جوج، دونك جوج زائد واحد تساوي 3. ها هما. دابا غادي نوريك كيفاش غادي ترسم النومبر. شحال من لين عندك واحد القاعده اشنو هي كدير النومبر ديال لي لين تساوي جوج على بيسونس ان. ها هي جوج على بيسونس ان هي اللي كتعني ليك، اللي كتعطيك النومبر ديال لي كومبينيزون. ما معنى النومبر ديال لي هو النومبر ديال الاحتمالات. شحال من لين غادي تكون، شحال من كا احتمالات لي كومبينيزون، شحال من كا غيكون عندك. و ان شنو هو؟ فيك ان هو النومبر دو فاريابل لوجيك اللي عندك. شحال من ان هو النومبر دو فاريابل اللي عندك. شحال من فاريابل عندنا هنايا؟ عندنا جوج. دونك كنديرو جوج على بيسون جوج شحال؟ ايكال 4. جوج على بيسون جوج ايكال 4. دونك ها هما. دونك النومبر ديال لين شحال هو؟ 4. دونك ها واحد. دونك شحال من لين؟
ها وحده، ها جوج، ها ثلاثة، ابخي ها ربعة. فوالا دونك ها هما ربعة ديال ليلين، واحد جوج ثلاثة ها ربعة. وما تحسبوش هذا، راه هذا ديال التيتخ باش غادي نديرو ا بي سي، مزيان ما تحسبوش. دابا انت طراسيتي النومبر ديال لي كولون، هاد النومبر ديال لي كولون جوج ديال لي كيسيون خاصك تسوبوزيهم. شحال من فونكسيون عندي كنديرها، الا كانوا عندي جوج خاصني ندير هنا جوج. شحال من فاريابل كانوا عندي 4 ندير 4، عندي جوج في هاد لوكا ندير جوج. دونك كندير لا سوم جوج بلس 1 ايكال 3. دونك كنرسم 3 ديال لي كولون. مزيان. ابري خاصك النومبر ديال ليلين باش تكمل الطابل فيغيتي، هذا هو اللي كتسمى الطابل فيغيتي. مزيان. شحال شنو كيفاش غدير؟ هي جوج على بيسونس ان شنو هو النومبر ديال لي فاريابل اللي عندك، النومبر ديال لي فاريابل اللي عندك. هذا النومبر هذا هو النومبر اللي كدير هنا. فوالا النومبر الفاريابل اللي عندك هنا. فوالا ولا النومبر اللي كتلقاه هنا هو اللي كدير هنا على جوج على بيسونس هذاك النومبر. فوالا كنتمنى بلي الفكره راه واضحه كيفاش غادي نتراسي. انا كنشوشو انت جاي عندي ما كتعرف والو، انت ما كتعرف والو، بالنسبه ليا ما كتعرف والو. دونك انا خاصني نعطيك ايطاب با ايطاب اشنو خاصك دير. ها هما ايطاب با ايطاب. ان شاء الله من بعد بزاف ديال التمارين ما بقيتش غدير هاد الحساب مباشره، تشوف السيركوي ديالك غدير ترسم ليك الطابل دو فيغيتي سون بلا ما ترد البال هادشي. ولكن انا بالنسبه ليا انت بالنسبه ليا انا ما كتعرف والو. دونك انا غادي نوريك ايطاب با ايطاب. فوالا الا كاين شي متابعين هنا فوالا كيعرفوا هادشي طخ طخ طخ، انا لوبجيكتيف ديالي الكل كنرسلو لشي واحد ما عارف والو، دري صغير. انت دري صغير، نتيا دريه صغيره. دونك انا خاصني نوريك ايطاب با ايطاب اشنو خاصك دوز منه، لي زيطاب باش دوز منه باش ترسم لي طابل فيغيتي. انا دابا كنوريك كيفاش ترسم طابل فيغيتي، شحال من كولون شحال من لين. مزيان. دابا غادي نزيدو، غادي نمشيو ليطاب الاخرى كيفاش غادي نعمرو. شتي انت دابا كتعرف كيفاش غادي ترسم طابل فيغيتي. مزيان. شنو قلت لك؟ باش تحدد النومبر ديال لي كولون خاصك تصوبو جوج ديال لي كيسيون، شحال من فونكسيون عندك، شحال من فاريابل عندك، وكدير لا سوم وترسم هذاك الريزولطا اللي حصلتي، كترسم النومبر ديال لي كولون. وكيفاش غادي تخرج النومبر ديال لي هو جوج على بيسونس النومبر ديال لي فاريابل اللي عندك. فقط شحال من فاريابل عندنا جوج، دونك جوج على بيسونس جوج ايكال 4. دونك هما 4 ديال لي، ها واحد ها جوج ها ثلاثه ها 4 فقط. مزيان. مزيان. دونك ندوزو مباشره دابا. فوالا دونك نمسحو هادشي. سي بيان. دونك دابا سوبوزينا ثلاثه ديال جوج ديال لي كيسيون. ابخي لو تروازيام عرفنا اني ديال لو دوزيام. مزيان. دونك كيفاش غادي نعمرو؟ شوف غادي نعطيك الطريقه كيفاش غادي تعمرو. انت كيفاش غادي تعمرو؟ انا نعطيك الطريقه كيفاش غادي تعمرو مباشره. نعطيك الطريقه باش ما بقاش تبرز راسك. شوف نعطيك الطريقه بسيطه الناس كيفاش كيخدموا، نعطيك داكشي تخدم دغيا غادي تلقى الفاريابل، غادي دير غادي تلقى شنو، غادي تلقى الطابل فيغيتي ديالك. شوف انت غادي شنو غادير، غادي تزيد واحد لاكاز توجور ملي كترسم الطابلو ديالك زيد ليا واحد الكولون، زيد ليا واحد الكولون. فوالا ودير فيه النومبر ديال اللي عندك. مزيان. وتوجور بدا بزيرو. كتعرف الحساب، واحد شنو تابعو، جوج شنو تابعو، ثلاثة شنو تابعو، ربعة شنو تابعو، خمسة تابعو، ستة سبعة ثمانية. كتعرف الحساب صافي، كتعرف الحساب ياك. دونك بدا دير ليا هنايا صفر. دونك لو بروميير هو صفر، واحد جوج ثلاثة. انا دابا كنوريك الطريقة البسيطة باش ترسم طابل فيغيتي. فوالا انا كنوريك كيفاش تخدم. فوالا هذا هو لوبجيكتيف ديالي. مزيان. دونك فوالا صفر واحد جوج ثلاثة صافي عمرات. باقي عندك شي كاز زيد 4 زيد 5 ولكن صافي. فوالا عمرت لي كاز ديالي. مزيان. فوالا ابخي اشنو خاصك دير، اشنو غادي دير انت، شنو غادير كتعرف. بحال الا غادي نقول لك كودي ليا 4 صفر 4 ديال لي في جوج ديال لي بيت، كودي ليا صفر في جوج ديال لي بيت. شنو غادي دير؟ صفر شنو هو في جوج ديال لي بيت؟ هو 0 0. مزيان. واحد شنو هو واحد 0. وبطريقه اخرى باش تسهل عليك المأموريه، فوالا طراسيتي صفر واحد جوج ثلاثة. مزيان. شنو غادي دير؟ غادي تجي هاد لاكاز اللي قريبه لا فونكسيون. اش غدير؟ غادي تحط 0 1 0 1. بقى لك شي حاجه 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1. هنا غادي دير 0 0 1 1. لو بروميير غادي تبدا بالزيرو وتبعو 1 0 1 0 1 0 1 0 1. هنا جوج ديال الزيروات ومن بعد جوج ديال الوحدات. جوج 0 0 1 1 0 0 1 1 0 0 1 1. هذه هي الطريقه. بسيط. شوف الامور بسيطه. جوج ديال لي كيسيون
باش تحدد لي النومبر ديال لي كولون، شحال من فونكسيون عندي في السيستيم ديالي ولا في السيركوي ديالي، شحال من فاريابل عندي، وكتجمع ومن بعد كتراسي باش تحدد النومبر ديال لي لين، اي النومبر ديال لي كومبينيزون، كيتسمى النومبر ديال كومبينيزون. كيفاش غادي دير؟ كدير جوج على بيسون النومبر ديال لي فاريابل عندك. هنا عندك 3 غادي دير جوج على بيسون 3 يقال 8، دونك خاصك دير 8. بما ان عندنا هنايا جوج ديال لي فاريابل، دونك اش غادي نديرو؟ جوج على بيسونس شحال؟ جوج على بيسونس جوج على بيسونس شحال اسيدي؟ شحال هنا؟ جوج على بيسونس جوج ايكال 4. مزيان مزيان. دونك هادو زدتها لكم، زدت لك هادو. دونك نفيريفيو واش فريمون زيرو في جوج ديال البيت هو هذا، مزيان. واحد هو هذا، جوج هو واحد زيرو، مزيان. ثلاثة هو واحد واحد، صحيح. هادو مازال ما غاديش تبان الاهميه ديالهم. فين بالضبط غادي تبان؟ غادي تبان في طابل كارنو ان شاء الله ملي غادي نجيو ليه. مزيان. انت الا بغيتي ترسم طابل دو فيغيتي خاصك جوج ديال لي كيسيون، ومن بعد لو تروازيام اللي كيعطيك النومبر ديال الكومبينيزون، ومن بعد كدير صفر واحد جوج ثلاثة. هادو ما داخلينش في طابل دو فيغيتي، هادشي انت كديرو في الوسخ. الا عطاك الاستاذ قال لك اودي عطيني طابل دو فيغيتي، عطيه هاد الزرق فقط، هاد الزرق. هاد الخضر ما تعطيهش ليه، هاد الخضر ديالك انت في الوسخ ديالك. مزيان. فوالا باش تحدد انت باش تعمرو دائما. هذا هو اللي كتسمى لو بيت البوا لو بلو فيبل. هذا دائما لو بوا لو بلو فيبل اللي قريب من الفونكسيون. خدم هكا اللي قريب. يقدر ديرو هنا ما كاين مشكل، دير جيب هذا لهنا وهذا راه بحال دائما راه غادي تحصل على لا ميم كومبيزون. توت لي كومبيزون راه غادي تعمرهم. شوف دائما صفر واحد صفر واحد اللي قريب لا فونكسيون، اللي حدا لا فونكسيون اللي مزدي مع لا فونكسيون. صفر واحد صفر واحد اللي جا بعد لا فونكسيون 0 0 1 1 اللي جا بعد هذا شنو غادي دير؟ درتي هنايا 1 0 ومن بعد جوج ديال الزروات وجوج ديال الوحدات، من بعد غادي دير 4 ديال الزروات 4 ديال الوحدات، ومن بعد اكسيتيرا جوج على بويسونس ان. هنا جوج على بويسونس 0 هو واحد، جوج على بويسونس واحد هو جوج على بويسونس 3 هو 4، جوج على بويسونس شحال؟ جوج على بويسونس صفر واحد، جوج على بويسونس جوج هو 4، ومن بعد جوج على بويسونس شحال؟ جوج على بويسونس 3 هو 8 اكسيتيرا. مزيان. دونك هذا هو صفر واحد، ومن بعد جوج 3. ان شاء الله غادي نشوف واحد السيستيم فيه 3 ديال الفاريابل 4 ديال الفاريابل، وغادي نتعرفوا كيفاش غادي نخرجوا واحد طابل فيغيتي. مزيان. هذا هو الاوبجيكتيف ديالنا، تعرفوا كيفاش تخرجوا طابل فيغيتي. فوالا. دابا ها نتايا خرجتي طابل فيغيتي، بقات لك واحد الحاجه، هو تعمر ليا لا فونكسيون ما غاديش تعمرها الا الي ديال واحد لي نونسي. ان شاء الله غادي نشوفوا الي كاين دي بروبليم كتعطيك دي نونسي بحال هكا، كتبها فقط الي ديال هاد الكتابه غادي نعمر لك طابل فيغيتي. مزيان. انت راه قربتي وصلتي دابا 80% ديال العماره ديال طابل فيغيتي، بقات لك ها واحد 20% غادي تعتمد على لي نونسي، ولا غادي تعتمد على لا فونكسيونمون ديال طابل ديال لا بورت اي. انت كتعرف اي اشنو كتقول لك اي، انا هي اي اشنو كنقول لك اسيدي باش يكون فيا واحد خاص جوج ديال لي زونطري ديالي، هذوك لي زونطري كلشي لي زونطري ديالي يكون فيهم واحد، جميع لي زونطري ديالي يكون فيهم واحد. هادشي اللي كتقول لك اي، كتقول لك اودي باش يكون فيا واحد. هيا نقلب هنايا باش كتقول لك باش يكون فيا واحد خاص جميع لي زونطري ديالي يكون فيهم واحد. مزيان. واحد لونطري ديالك لقيت فيه صفر مباشره، نلقى فيه هنايا صفر، دونك كدير صفر. هنا فيه صفر حيت ما خاصني جوج ديال جميع ديال لي زونطري يكون فيهم واحد، دونك هنايا صفر، حيت هنا واحد صفر، هنا عاوتاني صفر، دونك صفر. هنا لقيت فيه واحد فوالا جميع لي زونطري ديالو فيهم واحد، دونك انا غنخرج فيك واحد. ولا بطريقه اخرى باش تخرجها كما شنو قلت لكم، اعتبروها الضرب. اعتبروا ماشي الضرب راه اي لوجيك، اعتبروها الضرب، حيت هاد اف الا بغيتي تمثلها راه غادي دير ا بي ولا ا بي بلا لو بوان. مازال ا بي. مازال صفر في صفر صفر، صفر في واحد صفر، صفر في واحد صفر، واحد في واحد. هادشي اللي تعلمنا في لي فيديوهات السابقه في الملتيبليكاسيون اونتر جوج ديال لي نومبر بينير، لي غولاسيون دي باز راه عطيتها لكم. فوالا. دابا انا رسمت طابل دو فيغيتي. فوالا هذا هو الطابل دو فيغيتي ديال لا بورت اي، ديال جوج ديال لي زونطري. مزيان. دونك نشوف الفيديو فين وصل. دونك il existe encore 14. مزيان. دونك فوالا. دابا غادي نزيد واحد الفاريابل. دابا هذا هو لوبجيكتيف. انت لوبجيكتيف مازال ما غادي تخرج لا فونكسيون دو ترانسفير ان شاء الله. شوف اش غدير نتايا دابا، خذ واحد الدفتر ولا خذ واحد الورقه،
لا فونكسيون ولا لا بورت لوجيك اي، هذا هو الطابل فيغيتي ديالو، ارسمو واعطي الرمز ديال هذا. انت من بعد ملي غادي نمشيو لا سامبليفيكاسيون خاصنا نلقاو بلي اف واحد تساوي ا بي. فوالا اف واحد خاص تلقى ا بي ان شاء الله، راه غادي تبان لكم. دونك كنركزوا بزاف في واحد، البلاصه اللي فيها واحد دونك ا فوا بي كانت سي ا فوا بي فوا سي. فوالا البلاصه اللي ان شاء الله هادشي ما غاديش نحرقوا المراحل. انت لوبجيكتيف ديالي هو انت تخرج لي طابل فيغيتي، هذا هو لوبجيكتيف، تعمروا لي طابل فيغيتي، هذا هو لوبجيكتيف ديالي. ما غاديش نقول لك دابا خرج لي لا فونكسيون ولا سامبليفيها ولا والو. دونك ايتاب باغ ايتاب هادشي غادي نجيو ليه مزيان. دابا غادي ندوزو الاو، لا طابل فيغيتي الاو. باش نزيدو نقصحو الاو نزيد ليها انايا وليو باش نخدم بجوج ديال لي زونطري، انا غادي نزيد لك واحد ثالث اونطري. فوالا ها هي سي. دونك ا او بي و سي عندو ثلاثه ديال لي زونطري مزيان. فوالا دونك اش غادي ندير دابا؟ غادي نحاول نمسح طابل فيغيتي، غير نمسح فقط. فوالا دونك باش ما نعاودش عاوتاني قلمي هبط. دابا غادي نمشي نخرج ندير طابل فيغيتي ديال لا بورت او مزيان. اشنو قلت لكم؟ عندكم جوج ديال لي كيسيون، عندكم كيسيون 1 عندكم كيسيون 2 وكاين لو تروازيام، والتروازيام معتمد على لو بروميير. لو بروميير كيسيون اش كيقول لي؟ عطيني شحال من الفونكسيون السورتي اللي عندنا اف 2، عندنا ها وحده سيدي، عندنا ها وحده مزيان واحد. غادي دير انت زائد النومبر ديال لي فاريابل دونطري، لي فاريابل لوجيك شحال عندك؟ عندي واحد جوج ثلاثه، عندي ا بي سي دونك عندي ثلاثه. دونك واحد زائد ثلاثه ايكال 4. دونك هنا غادي هذا كيعطيك النومبر ديال لي كولوم. دونك اشنو عندنا؟ واحد جوج ثلاثه، دونك خاصني نمسح هذا باش نزيد الرابع. هو هذا راه مسحتو، غادي نزيد الرابع. فوالا ها هو الرابع. دونك ولات عندي واحد جوج ثلاثه اربعه مزيان. هنا شنو غادي ندير؟ سي، وغادي ندير هنايا اف 2، دائما نفس السميه اف 2 ا بي و سي، ا بي و سي. فوالا مزيان. دونك دابا خاصني النومبر ديال لي واش غادي تكون فيها 4 ولا غيكون فيها شي حاجه اخرى؟ غيكون فيها سيدي جوج على بويسونس النومبر ديال لي فاريابل لوجيك. شحال لقينا هنايا؟ 3. دونك يقال جوج على بويسونس 3 يقال 8. دونك غادي تغير النومبر ديال لي دونك واحد غادي تولي فيه 8. دونك 4 خاصني نزيد 4 اخرين باش تولي فيه 8. فوالا ها 5 ها 6 ها 7 فوالا ها 8. دونك ها هما 8. فوالا دابا عمرت، دابا رسمت الطابل ديالي، مازال ما عمرت فيه والو. دابا رسمت الطابل ديالي، الطابل دو فيغيتي فيه 4 ديال لي كولون وفيه 8 ديال لي لين. فوالا مزيان سي بيان. دونك اشنو قلت لكم باش تعمروا لي فاريابل؟ اشنو قلت لكم؟ غادي تاخذ الفاريابل اللي لاصق مع لا فونكسيون، هذا هو الفاريابل اللي لاصق مع الفونكسيون. اش غدير فيه؟ 0 1 0 1 بحال اللي كدير هنايا جوج على بويسونت 0 صافي. 0 1 0 1 0 1 باش يعطيك النومبر ديال لي بيت اللي غادي يكون هنا. 0 1 النومبر ديال لو فوا باش غادي تعاود. دونك 0 1 غادي تعاود كل وحده واحد. دونك 0 دائما كنبداو بالزيرو. 0 1 0 1 0 1 0 1. ولا بطريقه اخرى بحال الا قلت لك اسيدي عطيني الصفر كوديه لي 3 ديال لي بيت. دونك باقي نكملو هنا. فوالا دونك 3 4 5 6 فوالا 7. دونك بحال هنا غادي نقول لك 5 عطيه لي 3 ديال لي بيت اكسيتيرا. مزيان. دونك 0 1 0 1 0 1 0 1 مازال حتى وصلنا 1. دونك ومن بعد اش غادي ندير؟ دائما كنبدا بالزيرو، ولكن في هاد لوكا غادي ندير جوج ديال الزيروات ومن بعد جوج ديال الانات. درت هنا واحد الزيرو واحد ان، علاش؟ حيت عندنا جوج على بويسونت 0 ايكال 1. هنايا جوج على بويسونت 1 ايكال شحال؟ ايكال 2. هنايا جوج على بويسونت جوج ايكال 4. فوالا 4 4 مزيان. سي وي ياك. دونك 0 0 هي واحد واحد ها هما جوج. 0 0 واحد واحد. ابخي شنو غادي ندير هنايا؟ 4 ها هو 4. دونك دائما كنبدا بالزيرو. ها واحد جوج 3 ها 4 ها واحد ها جوج ها 3 ها 4. شفتوا؟ دونك هاد النومبر ديال لو فوا باش غادي نعاودو الي ديال هاد النومبر. فوالا دائما هناك بحال الا كنديروا لا نوتاسيون. شفتي لا هذوك لا نوتاسيون باش نحولوا واحد النومبر بينير للديسيمال كنديروا هنايا 0 1
جوج، ومن بعد إلا عندنا هنا 3 4. دونك هاد الصفر هي هادي، واحد هي هادي، جوج هي هادي. دونك جوج روبيسون جوج إيكال 4 إيكال 2 إيكال 1. كنتمنى بلي الطريقة راه باينة، الأمور راه باينة. دونك فوالا عمرت هنا. دونك بقات ليا لا فونكسيون. باش تخرج لا فونكسيون خاصك تقول كيفاش كيخدم السيستيم ديالي. لا بورت او اش كتقول انا هي لا بورت او، ها انا هي اف. اش كنقول لك اسيدي؟ باش انا نخرج لك واحد، باش نخرج لك واحد خاص يكون غير واحد من لي زونطري يكون فيهم غير واحد. ما الا تكرمتي عليه يكون جوج، الا تكرمتي عليه يكونوا ثلاثه، غير واحد غادي نخرج لك واحد. فوالا دونك نشوفوا اي فوا غادي نلقى واحد غادي ندير هنايا واحد. فوالا بحال لا دي، اعتبروها بحال لا الصوم. اشنو؟ صفر زائد صفر شحال؟ إيكالا صفر. صفر زائد واحد شحال؟ إيكالا واحد. واحد زائد صفر إيكالا واحد. واحد زائد واحد إيكالا واحد. شنو قلت لكم؟ وهادي راه ولوجيك اعتبرها بحال لا الصوم ودير عليها هنا واحد. كانت واحد زائد واحد راه تساوي واحد. كانت واحد زائد صفر تساوي صفر. كانت صفر زائد صفر تساوي صفر. ما بغات تكون بحال صفر. دونك داكشي اللي غادي نشوفو هنا. صفر دونك صفر. هنا لقيت واحد دونك غادي نخرج واحد. دونك لقيت هنايا واحد غنخرج واحد. لقيت هنا جوج ديال واحد غادي نخرج واحد. لقيت هنايا واحد ديال واحد غادي نخرج واحد. لقيت هنايا جوج غادي نخرج واحد. لقيت هنايا جوج غنخرج واحد. لقيت هنايا ثلاثة غادي نخرج واحد. فوالا غادي نخرج واحد. دونك هذا هو الطابل دو فيريتي ديال لا بورت او ديال 3 ديال لي زونطري افيك ان سول سورتي. مزيان. كنتمنى بلي الطريقه راها باينه. فيريفيو واش 7 ممكن دير 3 ديال البيت هي هذه، واحد وهي هذيك 6 واحد زائد هي هذيك. هادشي كلشي غادي تفيريفيو غادي تلقاو بلي راه صحيح. هاد لي نوطاسيون غادي نحتاجوهم، ما غاديش نحتاجوهم دابا، غادي نحتاجوهم شنو قلت لكم في طابل كارون ايطاب باغ ايطاب. مزيان شوف الفيديو فين وصل. دونك راه قربنا. دونك فوالا دونك شنو غادي نقول لكم نتلاقاو في فيديو جديد اللي غادي نحاولوا نديروا فيهم هاد 3 دغيا. ما غاديش نطول، غادي نحاول نحيد هاد 3 باش هكا راه غادي نكونوا سالينا لي بورت لوجيك. وغادي نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله اللي غادي نخدموا هاد التمارين. اللي مازال ما تيليشارجيش تيدي الفيديو الرقم 33 رجعوا ليه، راه غادي تلقاو فيه تيدي ان شاء الله. اخوان السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.